الطماطم بقى غليت وبقى كيلو وربع ب10 جنيه، وهتبقى الكيلو ب10 جنيه، وهتغلى اكتر لحد ما توصل لسعر يعني فلكي، لان هو كل حاجه دلوقتي بقت غاليه في السوق. كل ما انزل بقى بجيب 2 كيلو كده، بيكونوا مثلا على جنب كده، او مثلا بيبقوا اخر حاجه عند البياع باخدهم. يعني انا جايبه 2 كيلو ونص ب10 جنيه، كان اخر حاجه عند البياع، والله العظيم فيها ناشفه جامد جدا وحمرة، يعني ما اقولكوش. معلش يا جماعه، انا عامله المؤثر ده عشان خاطر ايدي ما تبانش، لان حسيت ان ايدي جزء كبير باين منها، وطبعا ما ينفعش ان انا ابين جزء كبير من ايدي كده ويعني الناس تشوفها وكده. ربنا يرحمنا برحمته، احنا مش قد ان ايدينا تتشوف في نار جهنم يعني. ربنا يرحمنا برحمته يا رب العالمين. بجيب بقى الطماطم عندي كده. الطماطم والله العظيم اللي انا جبتها دي عباره عن قشره، بقشر القشره. شايفين 2 كيلو ونص، ما نزلوش غير حاجه بسيطه خالص. جبتها بقى عندكم، شايفين حمرا ازاي؟ حطيتش عليها ميه ولا اي حاجه خالص، حطيتها على النار، وبعد ما اتحطت على النار واتدابت خالص زي ما انتم شايفين كده، احطها في الخلاط اضربها. انا بسلقها ليه؟ عشان خاطر قشرتها ما تبقاش ناشفه وما تعملش كده تفل ويبقى مش حلو. بضربها، وبعد كده بروح حطاها في الكيس اللي هو بتاع التلاجة بتاعي. بس في كيس التلاجة. بس لقيت الكيس ده كتير قوي، كبير قوي، وانا يعني مش هطبخ الكيس ده كله، فقسمته على نصين: كيس صغير لطبخه بسيطه، وكيس كبير للمحشي، للتسبيكه بتاعه المحشي وكده. يا جماعه هاتوا طماطم وخزنوها الايام دي، هتنفعكم كتير في رمضان. لو عجبكم الفيديو ما تنسوش تعملوا اشتراك في القناه وتعملوا لايك.